السلام عليكم اخوان واخوات. الدرس الاول بلا ما نطول عليكم ريغولاريزاسيون دي ستوك. مرحبا بكم مره اخرى. هنا ملي غنبغي نهضر على لو ستوك غنهضر على لو روبريك 31 كيف ما شرنا ليه في البروميير ريفيزيون بروميير باك لا كلاس 3 روبريك 31. الوغ في الروبريك 31 عندنا بليزيور كونت، حنا غناخذو منهم غير 3 اللي غنحتاجوهم في الباكالوريا اللي هو 31 11 يعني 3111 مارشانديز، 31 21 ماتيير بريميير، 31 51 اللي هو برودوي فيني اولا 3151 برودوي فيني. فهاد لي كونت ديال لو ستوك اوتوماتيكمون كيمشي معاهم واحد لي كونت ديالهم اللي هما لي فارياسيون ديال لو ستوك. فارياسيون ديال لو ستوك قبل ما ندوز لهاد الشيء غادي نعرف شنو هي ديفينيسيون ديال فارياسيون. لا فارياسيون سي اون ديفيرونس انتر دو éléments، سي اون ديفيرونس انتر دو éléments وغنشوفوا من بعد شكون هما هاد لي éléments ديالنا. الوغ لا فارياسيون ديال لو ستوك شاك ستوك كيمشي مع مارشانديز عافاك هادي كلها هضمها اللي بغيتي دير لها. يعني بالنسبه ليا مارشانديز ملي كنهضر على ستوك دو مارشانديز اوتوماتيكمون كنمشي للفارياسيون ديال ستوك دو مارشانديز كيمشي مع 6114 ماتيير بروميير اوتوماتيكمون كيمشي مع ستوك دو فارياسيون دو ستوك دو ماتيير بروميير اللي هو 6124 1 برودوي فيني فارياسيون دو ستوك دو برودوي فيني اللي هو 7132 1. غنرجع لهاد 1 كيف ما كنوصيكم ديما راجعوا لي ريفيزيون ديال لي كونت شيماتيك وهضرت فيهم على لي كونت اولا لو سي بي سي هضرت فيه على لي كونت. يعني 6124 سي ان كونت ولكن سي ان كونت ديالاش راجعوا معايا مزيان فارياسيون دو ستوك دو ماتيير اي فورنيتور. بارفوا لو بروف غيقدر يحط لك ماتيير بريمير ولكن ما غيحطش لك فارياسيون دو ستوك دو ماتيير بريمير، شنو غيحط لك فارياسيون دو ستوك دو ماتيير اي فورنيتور. فلا ماتيير بريمير سي ان سو كونت او ان كونت ديفيزيونيل 6124 1. حداو معاها يقدر يحط لك هو غير 6124 وعنده الحق علاش لانه ديجا حط لك كونت، ما يقدرش يحط لك ان بوست اللي هو 612 لا غيحط لك 6124 او بيان يقدر يحط لك 6124 1. يعني سوا حدي راسك ملي تكون عندك ماتيير بريمير حاول تقلب على دو فارياسيون ديال ستوك، اما ماتيير اي فورنيتور سي ان كونت او بيان لو سو كونت ديالو اللي هو فارياسيون دو ستوك دو ماتيير بريمير. C'est la même chose pour le produit fini 7132 1. Il attaque le compte, il attaque variation de stock des biens et services, qui attaque VAR. Ou là, 6132 1, c'est la variation de stock de produits finis. هنا غادي نكون اول حاجه شفت ليها هما لي زيليمون ديالي فين ما كنحط ان ستوك عطاوني حيت في ليكزامان غيعطوك غير 3 1 2 سي 3 غيعطوك واحد من هاد الثلاثه ما يعطيهمش لك الثلاثه اما مارشانديز ماتيير بريمير برودوي فيني اوتوماتيكمون خصني نجبد النقله اللي عندي في راسي ماشي اللي عندي في جيبي. النقله اللي عندي في راسي كيقولوا لي بان الا حط لنا مارشانديز اوتوماتيكمون نمشي نجبد لو كونت اللي هو 6124 ولا 6114 مدينه في اللي هو الفارياسيون دو ستوك. فانا غنكون ساليت الشابيتر 1 وغندوز لو شابيتر 2. كنتو معنا الاستاذ علاء الدين، القناه ديالكم علاء كونطا. مرحبا بكم.